ونحن عن جد بانتظار عيد الميلاد تنكون هيك عم نعيش اجواء العيد اكثر واكثر. وبدي احكي اليوم بهالخصوص يعني مع اجواء عيد الميلاد والفرح، مريم TV كمان بتذكر بهذا العيد كل اطفال لبنان، وحبينا يعني السنة كمريم TV كمان نكون عم نعمل عمل ميلادي بنقوم فيه هيك لأول مرة، عمل ميلادي كتير مميز بسر مريم TV وبرعاية رئيس بلدية جديدة البوشية الست سعادة المحامي أوغست باخوس، وبركة طبعا الأخ نور، وتحت إشراف مدير محطة مريم TV الإعلامي العزيز الأستاذ جورج معلولة، إنه نرحب بالجميع، نرحب فيكم بحفل ميلادي استثنائي ومميز للأطفال. حفل فعلا رح يكون عم بيزرع الفرح والأمل والمحبة بقلوب أولادنا، بتنظيم نخبة من إعلاميين مريم TV اللي دايما قلبهم كبير، اللي دايما بيعرفوا يبادروا بمحبة وما ينسوا كل شخص، ما ينسوا كل متابع اليوم عم بيتابعنا وكل طفل لبناني. بقلب كبير هالمرة من زميلة مش بعيدة عنا المحبة وروح التعاون والنخوة، زميلتنا سيدة سعادة اللي هي انطلقت وبلشت بهيدي الفكرة. نبدأ التنظيم هو للإعلامية وصاحبة الفكرة اللي بنوجه لها تحية من القلب، محبتها كتير كبيرة يعني وقلبها كتير كبير بساع الكل، الإعلامية سيدة سعادة والإعلامية جوسلين جريس والإعلامية الدكتورة لبنى شقير، الإعلامية الدكتورة ريما شرف الدين، الإعلامي المحامي شربل الزغيب، الإعلامي والمخرج شربل الغاوي، والإعلامية كاتيا حتيت، وأنا كمان رح كون عم نظم هذا الحفل، إضافة للمخرجين الأعزاء اللي دايما نحن بنفتخر فيهم، إريكا زيادة، جاكلين رعد، ورنا قسطون، والمنظمين لهذا الحفل فلاديمير كوزوميان وجيوفاني كوزوميان، ديفاني السبعلي، ألكسندر السبعلي، ورينا علام. تحية كتير كبيرة لإلهم. ومنقول أيضا شكر كتير كبير ومن القلب لكل من ساهم بإنجاح هذا الحفل، السيد أنطوان نبيل السحناوي لمبادرته الكريمة بتقديم مبلغ من المال، وجمعية قلب العطاء، سوشي جوينت، سيدوشكا ستور، آرت نيلز، سيلفر لوكس، FTS Soccer Academy، coach فادي طايع، ومجوهرات مينا. وطبعا أيضا شكر كتير كبير وخاص للسيد إلي دياب صاحب صفحة روضة أو صفحة نيو روضة على تعاونه أيضا معنا مشاهدينا. نحن كمان بدنا نقول شكر خاص داليا للكابتن جاك الحلو، وايلد باركرز لبنان اللي رح يكونوا أيضا معنا. هالحفل رح يصير مشاهدينا نهار الأحد ب7 كانون الأول، هيدا الأحد. رح يكونوا معنا الكابتن جاك حلو وفرقته بشكل تطوعي ومجاني ليضيفوا أجواء من الفرح والحماس ويرسموا الابتسامة على وجوه الأطفال. ورح يكون أيضا كمان معنا magicien هاني، رح يكون عم بيقدم هيك magie للأطفال. طبعا الأطفال بيتأثروا كثير داليا بهالاشياء، ونحن ما في شيء اهم عنا كمريم TV من فرحة اهالينا وفرحة الاطفال وكل مشاهدينا. من خلالكم رح نكون عم نوصل رسالة حب وامل بكل لبنان، ورح نكون يعني عم نخلي هيك الاطفال ينبسطوا. كمان برجع بشير انه رح يكون في عرض ل يعني لا هيك bikers ولا ال magicien الساحر هاني، رح يكونوا عم بيعطوا رونق للحفل. وبصير مريم TV انه تكون عم بتقدم هيدا الحفل لكل الاطفال. انا بدي اقول لمشاهدينا يعني ان شاء الله يكون اكيد هالحفل نهار الاحد ينال اعجابكم. نحن رح نبدا صوب 10:30 11، مثل ما قلت على مسرح بلدية سيدة سيد بلدية البوشية السد. وبنقول ميلاد مجيد للجميع، والله يديم الفرح بقلوبكم وقلوب ولادنا، وبنتمنى انه تكونوا معنا وتكونوا كتار تنكون عم نحتفل كلنا سوا داليا بمحبة، واكيد رح تكوني عم تنضمي لنا يعني.